لا حديث اليوم في الصالونات السياسية المغربية، سواء على مستوى التراب الوطني أو حتى على المستوى الدولي، حيث تتواجد الجالية المغربية عن قضية اعتقال الوزير السابق محمد مبديع ومتابعته بتهم ثقيلة جدا، من بينها تبديد المال العام والتزوير. هذه الخطوة التي تحركت على إثرها النيابة العامة المختصة وأمرت باعتقال محمد مبديع، شكلت صدمة في صفوف لصوص المال العام والمفسدين في كل الجماعات الترابية ومؤسسات الدولة. هذا الأمر يبدو أنه ستكون له تبعات من حيث تحرك النيابة العامة لمواجهة كل الذين وردت في حقهم تقارير سوداء، سواء من طرف مجلس الأعلى للحسابات أو غيرها من المؤسسات الرقابية في الدولة. ما لم يعلم الكل يعلم بأن محمد بديع تم اعتقاله خلال هذه الأيام من داخل فراشه في شقته بحي الرياض بالرباط، وكان كيبرر للفرقة الوطنية على أنه مريض وعلى أنه غير قادر على الاستمرار التحقيقات مع الفرقة الوطنية، ويقدم شواهد طبية في هذا الإطار، وفي نفس الوقت يحضر للبرلمان. هذا لاحظت فيه الفرقة الوطنية ما يشبه يعني تساهلا أو استهتارا بها وبمصالح الأمن الوطني، ليتم إعطاء أمر اعتقال من طرف النيابة العامة. ومن المرتقب وفي هذا الإطار تم إحالة مبدع على السجن المحلي لعكاشة كضيف جديد من ضيوف لصوص المال العام. الكل كيترقب ماذا ستؤول إليه قضية محمد مبديع، خصوصا أن مجموعة من لصوص المال العام سبق أن وردت في حقهم، خصوصا أن مجموعة من لصوص المال العام سبق أن وردت في حقهم مجموعة من الشكايات من طرف حماة المال العام. وفي هذا الإطار تم متابعة محمد مبديع بتهم ثقيلة جدا، لدرجة تبديد أموال عمومية وتزوير شواهد طبية والرشوة وغيرها. من الغرائب المتعلقة محمد مبديع أنه إلى جانب وجود شكايات في حقه، إلى جانب وجود محاضر الضابط القضائية في حقه والاستماع له، وأنه من بين المتهمين في عدة قضايا ذي صلة بالمال العام، إلا أنه انتخب مؤخرا رئيسا للجنة العدل والتشريع وحقوق الإنسان بمجلس النواب، وهذه سابقة في تاريخ المغرب. ولما تحركت الفرقة الوطنية لاعتقاله قدمت تحقيق في الموضوع، وخرجت الحركة الشعبية ببلاغ تحاول من ما أمكن أنها تقول بأن الملف لا يزال أمام القضاء، وأننا يجب لا نطعن في السيد محمد مبديع على حد قول حزب الحركة الشعبية. إذا هذا موجة جديدة ستضرب في غضون الأيام المقبلة، واحد الموجة ارتدادية ستضرب جميع المتورطين في قضايا اختلاسات المالية والتلاعبات في الصفقات العمومية، وكذلك تفويت الأموال بغير حق مشروع في جميع المؤسسات ديال الدولة اللي وردت في حقهم تقارير سوداء. وهذا الشيء كننتظروا في غضون الأسابيع المقبلة حسب ما قالت بعض المصادر المطلعة على خبايا هذا الأمر. هذه القضية اطمأنت المواطنين، واطمأنت كذلك حماة المال العام في المغرب، واطمأنت المتتبعين ديال الشأن الجماعات الترابية والمؤسسات ديال الدولة. على الأقل أننا استعدنا شوية من الهيبة، لأنه لا يمكن أن مثل هذه الأشخاص يتم انتخابهم على رأس مؤسسات سنواجه بها الأجانب والدول التي نقول اليوم أنها عدو لنا عن طريق ملفات حقوق الإنسان والتشريع والعدل وغيره. الدول اللي كنعتبروها عدوة وكتهاجم المغرب في الوحدة الترابية ديالو وما إلى ذلك، أننا سنواجهها بمثل هؤلاء الأشخاص كرئيس لجنة العدل والتشريع وحقوق الإنسان بمجلس النواب. إذا ما علمنا بأن مجلس النواب كيستقبل مسؤولين من شتى بلدان العالم، الأمم المتحدة، الدول الصديقة، وكذلك الدول الأوروبية، أمريكا وغيرها، ولا يستقيم أننا نستقبل هؤلاء الوفود بمثل محمد مبديع. فإلا رجعوا للسيرة الذاتية ديالو غادي يلقاو كوارث بالفعل. إذا انتظروا الأسابيع القليلة المقبلة، وحنا متبعين معكم أين ستؤول قضيته، وكذلك أين ستؤول القضايا المرتبطة به.